ها بتعينك الله لا يوفقك. واللي بيحلف يمين خالد. لك وانت شو؟ طلعتي شو؟ ما عم بعرف اخواتي. شو أكثر مشهد بتتذكروه بالدراما السورية؟ طلعني. ما؟ نقفت ونقفة. يعني طينك طينة حواليك. أستاذ الأسطورة الكبير ياسر العظمة. مرايا. يخرب بيتك، يخرب بيتك، شو قليلة ذوق انت. خان الحرير، بسام طوسة، ايوه بيعمل هيك. تفضلي لك روحي. لا خيتو اتركيني بحالي دخيلة. يا بتعينك الله لا يوفقك. إيها إيها إيها. حدا ايه. بده ينشنق. ايه. بعدين بيجي نصار. نصار، ايوه هذا هو. على البلكين. تمام. عيلة سبع نجوم، حلقة الشتاء، يمكن الحلقة السابعة. إينها. فصول أربعة، بتذكر دايما لمة العيلة. لمة العيلة. ما تكون تسمع قصيدة برهوم، نسمعها مرة ثانية. أيام شامية، بيضة ورغيف، بيضة ورغيف. فشرت. فشرت. أنا عم تقولي لي فشرت؟ فشرت مشان أنا اللي كان عم تطلعني مشان وحدة جارتي الشرشوحة لك وانت شو؟ طلعتي شرشوحة أكثر منها. عملوا مسلسل مصغر. ال 11 طبعا. شو؟ 11. طبعا. واللي بيحلف يمين خالد. الحل انكم تحلوا عني بقى. وعودة غوار، الأصدقاء. كل تسألي كيف عدت؟ آخر مشهد لما باسل الخياط بأحلام كبيرة، لما بيكون عم يطلع من الشباك وبيبكي. صفر اليدين، لا الآمال تحققت ولا الحياة مشيت مثل ما كنا نحلم من زمان.